السلام عليكم البلاد، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اذا في الفيديو تاع اليوم ان شاء الله حبيت ندير معكم وصفه قلب اللوز. اذا قلب اللوز يكون محشي، وهذه الوصفه اذا حبيت نقول لكم سيت جميع الوصفات شحال المصور ما عجبونيش، هذه هي اللي عجبتني وحبيت نبارطاجيها معكم، ان شاء الله تعجبكم. نحيت منا وحاولت ندير لكم اذا قلب اللوز ان شاء الله يكون مليح وينال اعجابكم. اذا هنا نفهمكم حاجه، انا السنوه تاعي هذه كيفاش مواسيه. هنايا عندي 3 كيلات تاع اذا تاع التشيشه ولا في اوزان. اذا التشيشه تاع قلب اللوز قولوا له يعطيكم تشيشه تاع قلب اللوز ولا السميد الخشين. ديروا انا عندي 3 كيلات تاع التشيشه وكاس ونص تاع السكر. اذا هنايا نحط 3 كيلات تاوعي فوق سنيوه. اذا السمك تاعها لازم يجي من 1 الى 1.5 سنتيمتر، خاطرش كي يدخل الفوق يزيد في الفوليوم، كي يدخل يطيب ممكن يتشمخ بالماء بالمزهر والماء يزيد. اذا هنا نقعد كامل السميد تاعي، اذا هكذا شوفوا كيفاش يجي. اذا هنا السمك تاعو يجي حوالي من 1 الى 1 سنتيمتر، اذا زاد لكم 1 سنتيمتر فقط هاوديك. اذا بهذا اللي قست الكيلات تاع الكاس تاعي. اذا حسب السنيوه تاعكم اللي ديروا الكيله تاع السميد الشيشه تاعكم وديروا المقادير كيفاش تنقصوا. اذا هنا 3 كيسان، كاس ونص تاع السكر، كاس تاع المارغرين، وكاس ناقص شويه تاع ماء ومزهر. دوك نوريكم كيفاش. دوكا نرجع ندير دوكا هذو نديرهم في الغيسيبيون، ونجيب الغيسيبيون ونوليه. هاي ليك بعد ما درتها في الغيسيبيون ندير لها رشه ملح، فقط رشه ماشي بزاف. مع شويه نص مغرفه صغيره تاع لافاني، اذا هذا اختياري. خلطهم ونديرو كاس ونص تاع سكر. اذا هنا السكر تاعي ندخلو كامل مع الشيشه. دوكا هذه حاولوا قاعدوا تدلكوا فيها، اذا تحركوا فيها هكذا بصباعكم من 8 دقائق ل 10 دقائق اقل شيء. اذا كما درتوه كما خير، كما درتو عفوا كما خير. اذا هنايا باش يذوب لنا كامل السكر هذاك مع الشيشه تتخلط لنا من 8 ل 10 دقائق. نتوما ديروا هكذا بيديكم باش يذوب هذاك السكر ويدخل مع السميد تاعنا الخشين بهذه الطريقه. هذيك اذا 10 دقائق نتوما تخلطوا. هنا البنات بعد ما خلطتوا اذا 10 دقائق، اذا يعتبكم شويه فيه تعب ولكن النتيجه تكون مليحه بزاف. هنايا بعد ما درتها دلكتو حوالي 10 دقائق ندير له نص كاس تاع مارغرين ولا سمن كما حبيتوا نديروه، ندخلوه كامل مع السمن تاعنا مع الشيشه تاعنا عفوا. هكذا بهذه الطريقه. دوكا هنايا تاني كي درنا المارغرين حاولوا تدلكوها حوالي 3 دقائق ل 4. نتوما تحركوا فيها تديلكم شويه وقت
معليش. اذا هنا نحاول نزيد ندلكها مليح حوالي 3 دقائق ل 5. هاوليك البنات انا بعد ما دلكتو 5 دقائق شوفوا كيفاش يجي مرمل. اذا هنايا نديرو له، شوفوا الكاس تاعي ماشي كاس كامل تاع ماء وما زهر، هنايا كاس ماء وما زهر نحيولو 4. شوفوا اذا هنايا 4 نحيولو والباقي نديروه نص ماء ونص ما زهر. اذا هنا الكاس هذا ما راحش نديروه كامل، نديروه غير شويه، غير نشمخوه شويه هكذا هذه الطريقه هكذا ونخليوه. الباقي نكملوه كي يقعد لنا. اذا انا نخليه ليله كامله، خليوه كامل ليله كامله. اذا درتوه الصباح حاولوا تخليوه 12 سوايع. هنايا راني شمختو برك، اذا ما درتلوش بزاف ما ديروش كامل الكاس تاعكم هكذا. هاودي كيفاش يجي يشد روحو، شوفوا هنايا هكذا. دوكا كي درتو نغطي عليه ونخليه ليله كامله ونولي لكم غدوه ان شاء الله. هنايا راني رحت ندير شربات، درت 2 كيلات ماء وكيلو سكر وطرونش تاع قارص. 2 كيلات ماء وكيلو سكر. دوكا نروح نديرو يغلي. بعد ما يغلي خليوه 15 دقيقه. كي يغلي حسبوا له 15 دقيقه وطفيو له وديروا له 4 كاس تاع الماء الزهر. هاوليك هنايا بعد ما خليته ليله كامله اذا نحيلو الغطاء. اذا انا درت له بابي فيلم وزدت له شكاره، ديروا له هكذا باش مع السخانه هذيك والحراره يذوب لكم السكر هذاك. اذا هكذا ونحيوه. اذا نحيوه شوفوا كيفاش يبس. اذا نحيوه شرب كامل الماء هذاك. دوكا بعد ما نخلطو كامل نحيسو نزيد عليه هذاك الباقي اللي قعد تاع ماء وما زهر اللي خليناه البارح، نزيدو عليه غير بشويه. هكذا الطريقه هذه. دوكا هذا ما راحش يجي بزاف معمر بالماء، لازم يجي القوام تاعو مليح برك. دوك نوريكم القوام تاعو. هاوليك كيفاش يجي كديروا له هكذا تقولوا الاستيك اون ديغي. دوكا هكذا هنايا عندي ذبوب شويه تاع سمن يكون بارد، نديرو فوق السنيوه تاعي، نديرو كامل. هكذا. وهنايا عندي شويه تاع اذا كاوكاو، عندي كاوكاو درت خليته بقشور تاعو ورحيته. نتوما ديروا اي مكسرات حبيتوها. هذا نحشيه الداخل. ودوكا هنايا نحط شويه تاع الشيشه تاعنا. ونديروه
اذا نحاولوا كيفاش نديروه، ابلاطيوه كامل مع السنيوه. بهذه الطريقه. هاوليك دوك انايا بعد ما درت كامل الشيشه تاعي ندير لها الفوق الحشوه تاعي تاع الكاوكاو، نديرها من هنا. ولا تقدروا ديروا اي مكسرات حبيتوها. انا عندي كاوكاو، درت الكاوكاو. هكذا. ودوكا نكمل ندير لها هذيك الطبقه الاخرى تاع الشيشه. هنايا عندي ماء سخون بيكون اذا غليته. دوكا نحاول نحط لاسباتول تاعي في الماء سخون، نحاول ندير هنايا نقعد ونابلاطيه غير بالعقل باش ما يتخلطش مع الكاوكاو هذاك. هنايا هاوليك بعد ما قعدت كامل السنوات تاعي بالمثل هاد الشيشه هذيك. هنايا عندي السمن نديرو من الفوق. قاعد هكذا. دوكا بعد ما درت السمن هذا نقطع قلب اللوز تاعي. ما لازمش نوصل حتى لتحت، غير هنايا غير ديروا له غير لي تخي هكذا. بهذه الطريقه. من هكذا ما توصلوش لتحت، لازم غير ديروا له التري هذاك برك. هكذا. اذا انا هنا عندي كميه صغيره تاع اللوز نديرها من الفوق. فوالا هكذا. دوكا نديرو في الفرن على درجه 180 الى 200. اذا 180 الى 200 حوالي اذا 50 دقيقه. خليوه 50 دقيقه في درجه، ديروه 180 ولا 200 بوندون 50 مينوت ونولي لكم. هاوليك البنات الشربه تاعي بعد ما نحيته اذا خليته برد تماما ودرت له ربع تاع ماء الزهر كي نحيته من الغاز. وهنايا هاوليك
هاوليك البنات القلبلوس تاعي بعد ما خرجته من الفرن، اذا خليته 50 دقيقه في الفوق، ومن التحت وشعلت له من الفوق باش تولي لي لا كولور دوغي. دوكا نقطعوه، راهو هكذاك سخون، نقطعوه غير بشويه وندير له هذاك السيرون ديريكتومون هكذاك سخون. غنقطعو كامل باش يدخلو هذاك السيرو مليح. فوالا هكا، ودوكا نشربو. شوفو كيفاش يشرب، بزاف هايل. نبقى نشرب فيه حتى وين يقعد لنا شويه تاع السيرو من الفوق ونحبسوه، حتى وين تشوفوا بريك ولا يقعد لكم السيرو من الفوق وحبسوه. هاوليك البنات بعد ما اذا شربتوا هذاك السيرو درتو كامل، شوفوا كيفاش قعد هنا في لي كوتي شويه تاع اذا السيرون وحبسوه، غير تشوفوا قاعد لكم هنايا حبسوه. ودوكا خليوه يبرد وديروه وخليوه في الفريجيدير من الاحسن 12 ساعه، من 8 ل 12 ساعه باش يجي لكم مليح. ونوريه لكم كي نحيه من الفريجيدير، نقسم لكم حبه تشوفوها. هاوليك البنات القلبلوس تاعي بعد ما نحيته من الفريجيدير، اذا قسمت حبه هنايا باش تشوفوها كيفاش يجي. هاوليك هنايا كيفاش تجي، اذا تجي روعه بزاف بنينه، وتجي كيما تاع المحلات، وتقولوا تقدروا تقولوا خير ثاني. شوفوها كيفاش تجي، تجي بزاف طريه. ان شاء الله تسيوها وتعجبكم، خاطرش هذه وصفه جد تنجح لكم 100%، وكنتبعوا الطريقه قد. اذا هنايا البنات وصلنا الى اخر الفيديو. نقول لكم اذا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الجرس وديروا لي ابوني، وتقولوا لي في لي كومونتير اذا سيتوها اذا عجبتكم. ونقول لكم الى اللقاء المره الجايه بوصفه جديده.